بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. في هذا الفيديو غادي نتكلموا على واحد البارتي صغيرة سهلة أيضا، يعني بسيطة جدا أي واحد يقدر يفهمها، اللي هي ليكواسيون دو لا طونجونت. كيكون عندنا يعني واحد الفونكسيون في التمرين كتعطينا، كنديروا الدراسة ديال الفونكسيون يعني في إطار باش اننا نكملوا المراحل ديال دراسه واحد الفونكسيون. يعني تكلمنا على ليميت، الكونتينيتي، الدومين دو ديفينيسيون الى ما غير ذلك، من مجموعه من الاسئله كتجي متسلسله. كيجي السؤال كيقول لك ديتيرميني ليكواسيون دو لا طونجونت او بوين اكس زيرو مثلا. دابا غادي نتعرفوا على الديفينيسيون ديالها وكيفاش كيمكننا اننا نحدوها. ديفينيسيون سي اف اي ديريفابل او بوين اكس زيرو، ياك يعني إلا كانت واحد الفونكسيون ديريفابل أو بوان إكس زيرو، ألوغ son graphe CF admet une tangente au point M x0 f de x0 d'équation tx0 y كتساوي f prime de x0 x moins x0 plus f de x0. يعني إلا كانت f ديريفابل في واحد لو بوان x0، ألوغ شنو كيكون عندنا؟ son graphe يعني المنحنى ديالها سي دو f ديال هاد الدالة ادمي ان طونجونت او بوان، كيقبل واحد المماس. طونجونت هو المماس في لو بوان ام اللي الافصول ديالها اكس زيرو، الارتوب ديالها هو اف دو اكس زيرو، يعني الصوره ديال اكس زيرو. ليكواسيون ديالها كيفاش كتكتب؟ هو ايكغيك كتساوي اف بريم او بوان اكس زيرو عامل لي اكس ناقص اكس زيرو زائد اف دو اكس زيرو. مزيان، يعني السؤال كيجي كيتطرح السؤال ديتيرميني ليكواسيون دو لا طونجونت او بوين اكس زيرو، كيعطيك ديك اكس زيرو. الوغ ناخدو المثال، هاد المثال اللي عطينا هنا باش نفهمو هادشي مزيان. المثال هو هذا، اف دو اكس كتساوي اكس او كاري ناقص واحد. هذا هو الدالة ديالنا. نطلب منا اننا نحددو ليكواسيون دو لا طونجونت au point x0 est égal à 2، يعني في النقطة 2. alors شنو قلنا؟ f est une fonction يعني polynomiale, donc elle est dérivable sur r, en particulier sur au point 2. يعني f dérivable، لأن قالنا في الديفينيسيون خصها تكون dérivable باش يمكننا نحسبو لا ديريفي ديالها. f est dérivable sur r en particulier qui est lié au point x0 égale à 2. Donc, je vais نقولو CF admet une tangente d'équation. شنو هي l'équation ديالها؟ y كتساوي f prime de 2 اللي هي x0 عامل لي x ناقص x0. x0 في هذه الحالة هو 2 زائد f de 2 هو f de x0. f de x0. مزيان. دابا بقى لنا غير نكالكوليو f بريم دو 2 ونكالكوليو f دو 2. دابا f ديال جوج شحال غتعطينا؟ غونبلاسيو x باغ 2 غتجينا هي جوج او كاري ناقص واحد اللي كتساوي 4 ناقص واحد اللي هي 3. بالنسبة ل f بريم دو جوج، يعني باش نحسبو f بريم دو جوج خصنا ضروري نحسبو الدالة المشتقة ديال f. ديجا تكلمنا على البارتي ديال الاشتقاق كيفاش كيتم الحساب ديالهم. f بريم دو x نحسبوه هي x او كاري ناقص واحد بريم، اللي هي الاشتقاق ديال x او كاري قلنا هو كنهبطو هاد الجوج لتحت كتولي جوج، x أس جوج ناقص واحد هي x أس واحد. الاشتقاق ديال الكونستونت واحد ولا جوج ولا ثلاثة ولا ناقص واحد ولا ناقص ربعة ولا هذا الكونستونت كما كانت هو زيرو. دونك الاشتقاق غادي يجينا جوج x أس واحد هو x. دابا غادي نكالكوليو اف بريم دو جوج، شحال غتجينا؟ غادي نغومبلاسيو مباشرة اكس باغ جوج، غتجينا جوج فوا جوج اللي هي 4. دونك غنعوضو غادي يساوي لنا اف بريم دو جوج هو 4 اكس ناقص جوج
زائد اف دو جوج اللي هو 3. غادي نشرو هاد القضية هادي باش نبينو ليكواسيون مزيان. غتجينا 4 فوا اكس هي 4 اكس، 4 فوا جوج هي ناقص 8 زائد 3، غادي تجينا هي 4 اكس ناقص 8 زائد 3 هي ناقص 5. دونك هذه هي ليكواسيون دو لا طونجونت. يعني شيء سهل جدا باش انك تجاوب على هذا السؤال، ما يمكنش تسقل هذه النقطه ديال هذا السؤال. دونك هكذا كان هذا الفيديو ديال لا طونجونت، يعني سؤال جد بسيط جدا. الا عجبك الفيديو تابونا معنا في لاشين، فعل الجرس باش يوصلك الجديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.